أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أساتذتي الكرام، زملائي والمشاركين الأعزاء، أود أن أقول بضع جمل عن فضيلة أهل العلم في ضوء القرآن والحديث. يقول أهل العلم على أمر الله وتطبيقه إلى قيام الساعة، وذلك لحديث رواه معاوية رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وإنما أنا قاسم والله يعطي، ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله. يصل العلم بالإنسان إلى مراتب الشهداء على الحق، وذلك مصداقا لقوله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. فلم يقل تعالى هنا أولي المال ولا أي شيء آخر، إنما اختص أولي العلم، فهم والملائكة من شهدوا الله عز وجل بالوحدانية، كما أن العلماء بالله ودينه يخشونه ويتحرون حدود الله ويسعون لرضاعه. فقد قال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. يغبط المسلم صاحب العلم على العلم الذي لديه، وذلك لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يقر شيئا يغبط عليه أحد من نعم الله إلا على نعمتين اثنتين هما: رجال منح له خدمة الإسلام، ورجل طلب العلم فعلم به. وذلك مصداقا لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله مالا فسلطه على حلقته في الحق، وآخر آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. والسلام عليكم ورحمة الله.